فتوى السيد هش استهاني ما يهز اهل الحشد سفياني اي ما يهز اهل الحشد سفياني الغير عند اهل الحشد عنواني اليوم كل شيعة اليوم كل شيعة علي اليوم كل شيعة علي حزلان اليوم كل شيعة علي اليوم كل شيعة علي اليوم كل شيعة علي حزلان باكر تشوفون كل آل النبي باكر تشوفون كل آل النبي يسير لحب زينب تنسب يا زينب يا زينب باكر تشوفون كل آل النبي لليسر يا حيف زينب تنسب احنا كنا نروح نسم السينابي والحاشد يمها بتقال دليلي اليوم كل شيعة علي اليوم كل شيعة علي اليوم كل شيعة علي حزلان اليوم كل شيعة علي اليوم كل شيعة علي اليوم كل شيعة علي حزلان اسماعيل دمها والهم كل جال اسماعيل دمها والهم يجيلي علي حيل يصيح بصوت يلا يا هادي حيل يصيح بصوت يلا يا هادي شلون زينب حايرة بلا يا ويلي شلون زينب حايرة بلا يا ويلي من ضربها بصوت صاحت يا علي اليوم كل شيعة علي اليوم كل شيعة علي اليوم كل شيعة علي حزلان اليوم كل شيعة علي حزلان على وقت أفلح من على محمد.